سلام سلام كوراتن فتواتي نا channel بيتسب دك عبيتو ويي حميني أخو ملي لوم معتي حيزولكم لمس أخو بوتا كنت تريو له مجمرة نجر بوتانا قادة ديلا متعتنا نيا ليلنا يو أكتم مقالة كوينو فولي بوتا أدها خلت ميت كاري أو كيدانا مهرت العارفة إيه حيزولكم مزيل لهم إنجدي بعل بوتا كنت تريو لهم وشت مراتي قاري يلري إنالو يهو شنتيت مزينا نيو وشتو بدن بجيرم لسينو لعلى يدما حد يوم أقاريت أمون يوم على تيو زبوت هذه لا بيلوم معادي كندي ولو حبري تبع الجزاء عندنا خير كم أي كواوي بزبن نايكم حتى سلول هنا الزبديس كم جرى شاري وحواتي كم تشتري ولهم كان علي بطعم يودعوني أنا لايك نقول متو بيتسوي لهم لا بيتسوونه كل جزيرة بات حبري تاسلنا مس ياو سبسكرايب ورو لايك شير نقول متأتو دقي مدقاقي ما بتحتنا حتى سلازي نخد لو قدينا بزحات حواتي كم حتىهم مسارات يمتيا عدها كم تتفولتو عنون بزاق عمي حواريت على المسأني بزح بوتاتات الناس الشيطة يدركوا بتلي بالتعمي بوتاتات اللي شوت له حدا جزيسي كم زي عينت جزا كم زي عينت بوتال شوت له سي لا يوم خد اليوم هم يتعدنا يلخت فرح خمش حزي أو كتما مقالة بالتعمي بوتاتات شوت له سلازي لجوزك حد قولي هون حواتي ناتنا حسابي هعملوا لنبي جو سلست بوتا لحازة جو خلت بوتا لحازة جو دم كغير الدلية جو دم خلي نجار كجزء الدلية بوتاتات الشوط له بتلاقي بزح الساعات مشتن رخص يلسل له بوتاتات بتعمي كونجو المجزاء قعمل لكم مسافات ما قعم زي واللسم يقرر زي مليونات ناتوهاو عصت أشون حلي بها بتعمي يلدبر بتعمي كان أكمل على تسلزي للو بتشايو عبز الساعات لجزء الموال دلية مجمرة نجار كم تتريو لهم سالنا مسمدك أسوي يرئينا له كم تتريو لهم طعمي يدس لبنا ياو التمونجي علو أيو لمن لا بعرفهم مليهم تعتوا تقوليهم كم تتريو لهم غزل علي بتشافوا كواوعهم كلام من أي كلام وينو بحرق سلون هم تريو لهم كان أي نجار أمرة خلتهم يتكاروا يزينا حقاوي كارتالو تريو لهم ليش انتبهت تحتاي في حرام لعليون حد ممونو بليكوت جن جزاء الشرح اللي إزي لي حبريتها علو أي مالت لعيب يشتن خير سلالني عن تصرف بلا عن حفتهم كوقعكم يا مجمرة نجار كم تريو لهم ياو سالة عتينانينا رأيوه مالتشو كلاي نجار دمو لما دك أسيون متحلل فلو أيو الزبوتازي أو كتما مغلقينه فولي بوتاي لكم يا عدها عدا كده نمرت خلي تميت كار العرف أيو كواوي رأيوه تبررون رأيوه معص بتعم كونجو معص أيو عبز حساعات معص زي كندي هم ربها وتفلتره بتعم يخاويرنينا بزح الساعات سميتو بزح الساعات امني بزح الساعات تندينو بزح الساعات سميتو غيرها جزا مسرح خيواصلو بزبل حساب لا ابرها رهبيلك نغركم يا مخنيات غزبوتا زي حاوريتك نغركم يا كندزي مالت حر حدث ورق دي تفحروا ورق دي من وشط جزا تاي كندز بزحات حواتي فيسبوك تصحف ليهم زبوتا سي كندزي سي حميد يوديو حواتي بوتا كو يزوسنو كزي او كتما مقاله عاد حبزح سويل دليو بتلي المنوريا بزح سويل دلينا تعيكلكم دليا تبوتا همي عينتيو تبوتا خبب يقاممطو انتي خي يمثل كارتاخ الودو تكارتاخ نوشطنا نايدك حد عينت ديو همي عينتي خدلالي دللت لكو ገና ብቻ ዛስም ትحلل ፊልምኮ ወዲያ ጽር ልውልኒው ስለዚህ መጀመሪያ ነገር ለደለልት ምሮጹ ግድኒው ቦታ ክትሸጥ ደላልኮ ግበሮ እዩ ቦታ እንድሕር ትሸጥ ወይ ደሞ ትገዝእ ትኮንካ በለይ ደላል እይ ትኸዲ ምክንያቱ መን እስካ መጨረሻ መንዲው ለኸደልካ መንዲው ምሳኻ ልጓዓዝ ደላል እዩ በዓል ገዛ ብቻ እንድሕር ስሙ ኣዚሩ ኮይኑ ዋላ ክሕደካልክ ክእል እዩ ማለቴ ከዚ ካርታ ኣብ ውሽጥና ኣብ ደገ ሓደ ዓይነት ክኾነሎ ኢሉ እዮም ለውሉቶም ደልልትና ስለዚ ምሳኹም ልጓዓዝ ጥዑይ ሰብ ዳኣት ደልዩም በይ ስልካ ሓላፍ መንገዲ ኣነ ክሸጠልካየ ኣነ ሃምዚ ገብረልካየ ልብለካ ሰብ ተኮይኑ ስልካ ቢያልካ ተሓልፎ ማለት እዩ ስለዚ ጥዑይ ደላል ክትገብሩ ንኩም ደቂ ዓበይቲ ዋየ ኩሉ ግዜ ቁፅሰር ከብዚ ልሓድገለኹም ብጣዕሚ እሙን ተባሃለ ደላል እዩ እስካብ መጨረሻ ምሳኻ ልጓዓዝ እዩ ኣብ ውሽጢ መዘጋጃ ቤት ይኹን ኣብ ደገ መዘጋጃ ቤት ይኹን ታወረቀት ሓንቲ ዓይነት እያ ናበልድሕ ናበለ ልውዕል ሰብ እዩ ምክንያቱ ድሕር ግዜ ሲ ኣነ ታይ ሃምሊ መፀኒ ክፈልጥ ምክንያቱ ሰብ መሪቕኒ ትልቕበሎ ቅሺ ይኹን ትሉ ሰርሖ ስርሐይ ይኹን ድሕር ብትክክል ብነፃነት ልበይ ተሰሪሐ የዳ እንጀራ ልወፀለይ በይ ልሕሱልካ ገብር ቢልካሲ ማርያም እስክትናገር ከሎ ለዓልካ ኢኻ እንትምትና ሓቁ እውን እዩ ሓቁ እዩ ለይኮን ነገር ሓበሬታ ትምፂኻ ለበዓልካ ኢኻ ልሙኒ ዓለም ኢኻ ትብልና ታየ ክብል ደሊ ሕዋተይ ያው ዘረባብ ዝሕልኩም ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም መንደርና መንደር ከተማ መቐለ ዓዲ ሓዚ ይመስል جزانا له كنت تريوا لهم عنتو بقدمي تريوكم يا للخذ لما بحقا حدا سلام سمدك اسوش انت بتهدم يريو قمتو انت يمثل هذه بعد جزاون
በዓል መሬት በዓል ገዛ መሬት ነፃ መሬት ኮይኑ በዓል መሬት እንቢ በዓል ገዛ እስካብ 5.5 ድርድር አለው እዩ ይብለና ኣሎ ሕዚ ቁጥር ስልክ ከውዚ ክሓድግልኩም እየ በዓልኩም በደንብ ጌርኩም ክትራዳዱ ትኽእሉኩም ኣሕዋተይ ይቅርታ ጨጎራኒ ኣት ልቤስኩሞት ይለና رأيو بعد جزاء تطاولنيو عم بري رأيو تمحز زي بتعمل يدس لبل كتمو دس لبليو كل سولا هارفويو بتلاقي المنوري أنا أسرح بوتها كون إشتل أفلا لا يلون ديو هذا عاد حد سرقات كونو نسرح بوتها تورو تقولهمنا عندي حرا همزيات كونو شقوات كاب سرقات مبل سرساي مبل ربعي مبل حمشاي مبل شاشاي درجة الورد كونو ياو نسرح نشتن كتقول لا قبيدي وليو تقدمي خلاي لقنا بالعد سرقة خلاي سكاسر ساي لقنا نسرح بوتها لك تقولوا تغليخا ما أظن يبقى وعنقولوا ديلوعل بسرقة ديلوعل زي بعالكم بدم بغيركم كتفتشوا تقولهم بوتها كتجزء توين فوق نقول فين خايت جزي مسبيها كل نجار الناس أتأخر خايت جزء كما يو مريتو كما يو واركو أي حديو بزبل بزح نجار بوتها كتجزء توين بزح بروسيسيو سلازي وترسل كوزي حد قالهم يا بدن بغيركم كترادو تقولهم بتعمل يدس بلا السرافو قول الحواتي ريو موت جزا بستياتي تقوريتنا معصب قول لا ابلع على بولفون يقول لي عندي هون نجر حواريتا اي جبري لمنتاي كفي اللي قريت وانا نجر سلازي حواريتا انا صربي الخا كم صخا خال على خال بره لك لك تناغرو راس خول مسخالو قعاز مبي تليل حواريتا عند حرم صخينها امونغو وقعي طفئ يلو لك قال مال دلي يريو وتكسو بتعمي يدس يريو فوات تدريهم سرابيس تسرو عاوزي حافته جنت اي حواتي تغنيهم فوق تسرعوا تقولوا تسعنهم له سرابيس تسرعوا تقولوا تسعنهم مرة لي قدقداهم غيركم تحضروا معناته منغستي علي كف ايلو عاوز بوتا زي 400 كاري كلاي نغرم 350 كاري مبصحتو 300 كاري انا ونبص اخل عنهم بي 404 كاركاس نازم تقادل تول تخافلوا ودعا عادي خالي خاي جنن بي 104 كارمي مبصحتو 104 كاري اوزي يلي ناي قادم ناي خلت تشتينا خلت شوعتي خفلت سلالخونه كابد حريبت كارتال مصلم سلالخونه كاويوم اللي شطلو مالتي زح الساعات سلازي حواتي زو كله بوتاتات زي كارتو لو يو كل نيجر التمال يو مين بوكل بنحضر عدابا منامل بالبحالي اللي زو بوتازي انا تصرب الى نغر كله سلازي نصا بوتات دلكم من عليو اسكافل سنه تخلت اسكافل تنط حمشته كم بوتو يو اسكا 1.5 دي من تأمر كترخوي تقلي اسكا 1.8 ون كترخوي تقلي قدم يلو نامصنيرو انا ون بزح سب نادول نير مالتي از حسعات قد من يلينا بيان استغرد اسكا 3.3 اسكا 3.5 عليو حواتي هيرو معتو دينا اسيات مسنيرا بخالي ودي اسكا كلمه سنايو باي باي